السلام عليكم، عاملين يا شباب؟ النهارده جبت لكم لعبة جميلة يعني ما اقول لكمش جمال. سيتي كار درايفنج، لعبة خطيرة، لعبة طبعا سواقة عربيات احلى من اللي انا لعبتها لكم المرة اللي فاتت. هي طبعا وفيها كاميرا تاني، فانا طبعا بختار الكاميرا دي دايما نجربها. كل اللي علينا ان احنا مش عايزين نخبط. ياه، نقول احنا لسه مش عايزين نخبط، يجي هو اللي يخبطنا. ادوها اشارة. اشارة ثانية. اوعى اوعى اوعى، يا ريت لو مشينا في الطريق الصح. اوعى، يا ساتر يا رب، يا ساتر يا رب. الإشارة دي صح، احنا كنا مشغلينها. ندور غير لورا، نرجع. نمشيلكم بالكاميرا التانية لو عايزين، يعني لو عايزين اكمل سلسلة اللعبة دي ابقى اكتبولي في الكومنتات، او عايزين اكمل اي سلسلة. وبرضو متنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس وتعملوا لايك على الفيديو، تعملوا برضو السبسكرايب عشان تجيلكم كل مشاهداتي، فيديوهاتي، كل فيديوهات اللي انا بنزلها. يلا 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 يلا. لا لا، يجي برضو صح شوية، ما تخوفش، لكن بتاعت الدركسون تخوف. الواحد يحس نفسه هيخبط، الواحد حاسس نفسه هيخبط. مشى الراجل خلاص. وعن عن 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 بصوا يا شباب، لو عايزين ان شاء الله اكمل السلسلة بتاعت اللعبة دي اكتبوا في الكومنتات، ومتنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس وتعملوا سبسكرايب عشان تجيلكوا الاشعارات وتعملوا لايك على الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كده معكم محمد صلاح.